ماشي. شكرا شكرا شكرا. والله ما بعرف بدي أقول. الذيب الله يسعدك. هدوا علينا طيب. نارين شكرا نارين. خلاص يعني ما بيهمني انا البنت، بالاخير سالي محترمه ما تغلط، سالي تطلع بركازتها، ما يعني هي البنت اللي عاطتني mute، ما بعرف شو تقول انا شغلت غنية، انا شغلت غنية قصاده لحتى تعطيني mute. البنت تطلع بركازتها باحترامها، ما بيهمني هي خلعت الحجاب. وثانيا انت مين لحتى تحاسبها؟ لا انا ربى ولا انت ربى لحتى نحاسبها. البنت تعرف قرارها، كبيرة واعية، هي بتعرف شو قرارها، تنزعه وتلبسه، هذا الشيء لإلها حرام. رجاء لك، مو كل ما تطلع البنت مع، انا شايفكم يعني كل ما تطلع البنت تجوا طلع سالي نزل سالي، لا عيب عيب. البنت مشاعر، البنت الانثى كتلة مشاعر، يعني لا تفكروا ترى عم تبكي هي، يمكن ببصم لكم بالعشرة انه هي كل live تسكره ولازم تبكي من وراء هي القصة ترى. فحرام يا اخي، بنت كثير لطيفة وكثير محترمه، انا من اكثر الناس المحترمة انا شفت، بعمرها ما غلطت، بعمرها ما سوت مشكلة، بعمرها ما طولت لسانها مثل عدم المؤاخذة. انتم تحبوا تعرفوا شو البنت اللي بتروح ترقص وبتطلع جسمها وتقعد تعرض بحالها؟ هاي البنت ما تروح تقول للناس نزلها، لا اطلع معاها شلحها اكثر، هيك انتم بتحبوا. اما البنت يعني بس مجرد شلحة الحجاب ومحترمه وهيك، لازم انتم تصيروا اولياء الله الصالحين. تحسسوني انكم يعني حرفيا مسافرين عبر الزمن من ايام الصحابة جايين تهدوا الناس. عيب يا اخي والله العظيم، يعني كبروا عقولكم، كبروا عقولكم. البنت بعمرها ما غلطت، جيبوا لي فيديو واحد لها البنت هي غلطانة بحياتها او مطولة لسانها مع شاب. عيب خلص، حرام، احترموا مشاعر يا سالي. يا وائل. جولة ثانية.